Bien. Donc نكمل الشرح تاع لي ديفيرون تيب دوبيراتور. عندنا شحال من نوع تاع لي زوبيراتور. عندنا لي زوبيراتور دانكريمونطاسيون، عندنا لي زوبيراتور عندنا لي زوبيراتور دانكريمونطاسيون، لي زوبيراتور دو كومباريزون، لي زوبيراتور لوجيك ou bien بوليان. غادي نشوفوهم باسكو نستخدموهم في لي بوكل ونستخدموهم في تحديد لا كونديسيون اللي جايه في لا بوكل. بيان. Donc, premièrement, on a l'incrémentation, on a deux opérateurs, plus, moins. Donc, ce type d'opérateur permet de facilement augmenter ou diminuer d'une unité une variable, quelle que soit la variable, نقص منها واحد ولا نزيدوا لها واحد باستعمال plus نزيدوا واحد وموان نقصوا واحد. نقول لك التناقص أو الزيادة بالوحدة واحد. Donc ces opérateurs sont très utiles pour des structures telles que les boucles qui ont besoin d'un compteur variable qui augmente de 1 en 1 dans le traitement de la boucle. Donc l'opérateur d'incrémentation ou bien décrémentation نخدموا به بشكل عام في البروغراماسيون في البرمجه. Entre autres نخدموا به بزاف في لي بوكل باسكو كيما قلت عندنا العداد هذاك اي اللي نسموه سي با كونفونسيون نسموه اي، يقدر واحد يخدم باسم اخر بصح با كونفونسيون المتداول نخدموه باي ولا جي ولا الكا، المهم حسب التسلسل الالفابيتيك اي جي كا ال ام. Vous voyez, نديروه مينيسكول. هذه غير باغ كونفونسيون، ستادير اتفاق عام، بصح ما شرط يقدر الواحد يخدم نيمبورت كال نون دو فاريابل. حنا بشكل عام في لابوك نخدموا بالاي، ولا كان عندنا دو بوك نديروا اي وجي، ولا كان عندنا 3 نديروا اي جي كا، ستادير على حسب التسلسل في الالفابيتيك. بيان. Maintenant, ces opérateurs d'incrémentation et de décrémentation sont très utiles pour les boucles. Très bien. Un opérateur, surtout من حيث الكونتور العداد. Un opérateur de type x++, في الكا تاع لا بوكل نسميناها الاكس سميناها اي، حنا اكس انا ننظموا نيمبورت كال فاريابل نقدروا نخدموا بهاد لانكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون. في لي بوكل نخدموا بالاي جي كا ال على حسب التسلسل تاع الالفابيت، c'est-à-dire l'alphabet plutôt، على حسب bien sûr la convention، c'est par convention. Bon, l'opérateur de type x++ permet de remplacer des notations lourdes telles que x égale x plus 1 ou bien x بهذه نديروها ب x plus égale à 1 ou bien x++. هالكتابة ثاني صحيحة، تكتب x++ و bien تكتب x plus égale à 1 ثاني صح. دونك هنا اش قال لك بور remplacer les notations lourdes، مين تكون كتابة ثقيلة شوية، دونك هنا بسطناها تكون معقدة، هنا كتابة معقدة على هذه وبيع على هذه x++. هذا بالنسبه ليزوبيراتور دانكريمونطاسيون يستحقوهم في العداد اي تاع لي بوكل. مانتونون كاين لي زوبيراتور دو كومباريزون، هادو نستحقوهم في لا كونديسيون كيما نديرو لا كونديسيون كيما شفنا في الكا تاعنا. باغ اكزومبل il faut que i يكون inférieur ou égal à 100، دونك هذيك inférieur ou égal يسموها ان اوبيراتور دو كومباريزون، ما تسميليش اوبيراتور دانكريمونطاسيون، سيسمي دونك تفهمنا من ناحيه لا تيرمينولوجي ولادي سي امبورطون. كي يقول لك اوبيراتور دانكريمونطاسيون اوتوماتيكمون خمم، يكون عندي تزايد سي بلس بلس، يكون عندي التناقص سي موان موان، يكون عندي انكريمونطاسيون تقول لي استاذه العامل هو بلس بلس، يكون عندك ديكريمونطاسيون التناقص تقول لي العامل هو موان موان، نقصوا بواحد ونزيدوا بواحد. Très bien. Mais يقول لك opérateur de comparaison تقول لي c'est l'égalité égale، تقول لي c'est inférieur ou égal، supérieur égal ou différent. شوف هادو différent زعما لا يساوي. حنا الرموز اللي نخدموا بهم في البرنامج سي، لا بروغراماسيون سي كيما كتكتب لي ليغاليتي ما نديروش ايغال واحد، نديرو دوز ايغال، واحد حدا واحد. كنقول لك افيشي لي نومبر اللي يكونوا يساووا لي فاريابل يساووا واحد، دونك دير يساوي كيما هاك، دير دوز ايغال ما ديرش واحد. هنا ملاحظه مهمه نعطيها لكم اللي كنت ديجا هضرت لكم عليها، قلت لك هذا ايغال ا نو با كونفوندر افيك لو سين دافيكتاسيون، تفهمنا عليها هذه. قلنا كاين فرق كبير بين ليغاليتي والافيكتاسيون، هضرنا عليها. قلنا لافيكتاسيون عندنا اون كاز ميموار ونحطوا فيها معلومه، نحطوا فيها اون فالور، وقلنا ليغاليتي هو يكون عندنا دو فاريابل متساويين عندهم نفس القيمه، دونك سي با كيف. هنا في الكونديسيون نخدموا لوبيراتور دو كومباريزون. الاول عندنا مثلا ليغاليتي اللي هي ماهيش لافيكتاسيون، ما تغلطش كون داير لي افيكتاسيون في الكونديسيون هنا ايرور كبيره، صافي ماكش فاهم الدرس، ما نلقاكش داير لو سين دافيكتاسيون، هذا لو سين هنايا، هذا لو سين دافيكتاسيون هذا لا كان في الالغوريثم ولا كان في البروغرام في التي بي سي كيف كان في الالغوريثم بقى كاتب لي هذا الرمز اللي هو لافيكتاسيون، كاتب لي هنا في الكونديسيون بغا ترمز باللي اي يساوي 100، هنا راك غلط باسكو هذا لافيكتاسيون عمرها ما ندير في لا كونديسيون. في لا كونديسيون تندير ليغاليتي، مي يكون عندك التساوي، حاله التساوي في ليغاليتي نرمزوا لها بايغال
دونك هذه لافيكتاسيون نلقوها ولادي غير في لا سوس دافيكتاسيون كي تبغي اون فاريابل اللي كنت مديكلاريها هنايا اون فاريابل تبغي تعطيها قيمه ديري لافيكتاسيون هذه هنايا في لانستركسيون دافيكتاسيون. ولكن في الكونديسيون هذه اللي جايه بعد طونك بعد ريبيتي جوسكا بعد الفور وما اللي نلقوها لا كونديسيون نلقوها في الاف في السي الوغ هذوك لي كونديسيون باسكو سي نفس المبدا تاع لا كونديسيون الشرط نلقاها في الشرط نلقى ايغال ما نلقاش افيكتاسيون في البرنامج نفس الشيء ما نلقاش ايغال هذه هنا في الكونديسيون كل لقى كاتب لي ايغال غير وحده خطا صافي تدير لافيكتاسيون ماكش فاهم صافي دير ماكش فاهم الفرق بين ليغاليتي ولافيكتاسيون اللي هضرنا عليها كاين فرق كبير بين ليغاليتي ولافيكتاسيون مساواة ولافيكتاسيون مش كيف دونك كي نلقاك هنا في الشرط دير لي ايغال واحد ملي يكون عندك حاله يساوي لقى كاتب لي ايغال واحد راك غلط صافي ماكش فاهم صافي غير افيكتاسيون هنا في الشرط كي تبغي دير ايغال دير لي دوز ايغال ترمزهم بهذه هنايا ها ولا هذا الرمز هذا الطابلو حفظوه مليح باسكو هذه سي لا سينتاكس تاع كيفاش نكتبوا لي زوبيراتور دو كومباريزون في اون كونديسيون ابا حفظها هنايا انا عطيتك هنايا ما معناه وش يدير وعطيتك امثله هنايا دونك مثلا qui devrait dire égal. Là, c'est un opérateur d'égalité. Il compare deux variables et vérifie leur égalité. Il y a deux variables تساويين. Donc deux variables différentes. كل واحدة عندها une adresse mémoire. Alors que l'affectation, là, nous donnons une valeur, nous mettons une adresse mémoire à la variable qui est à droite. Vous voyez? Donc, dit x égal. Quand on كتب لي égal واحدة راك غلط في la condition. راك غلط. Parce que خدمت لي في لا كونديسيون اون افيكتاسيون الوغ في لا كونديسيون ما نخدموش بالافيكتاسيون نخدمو بليغاليتي نخدمو بان اوبيراتور دو كومباريزون صا يا ولادي دونك سي تري امبورطون نلقاك خادم لي بالايغال هنايا كتب لي ايغال واحد في الكاتا ليغاليتي هنا صح انفيريور ايغال راك صح ملي نكونوا نخدموا بالمساواه تكون عندنا مثلا يقول لك شرط اذا كان اي يساوي 100 مثلا اي يساوي 100 كان كاتب لي اي ودير لي غير يساوي وحده و100 انا راك غلط باسكو خدمت لي بلافيكتاسيون نلقى كاتب لي اي يساوي وحده يساوي تكتب لي زوج يساوي ها هو لا سينتاكس هذه لا سينتاكس تاع سين ديغاليتي مثلا عندنا مثال اكس يساوي 3 روتورن 1 يقول لك هذا الشرط هنايا يقول لك il retourne 1 يعطيني زعما بلي الكونديسيون محققه يقول لك retourne 1 c'est-à-dire la condition elle est vraie تعطيني vrai ou bien en anglais نقولوا true si x est égal à 3 si تعطيني 0 لكن x لا يساوي 3 تعطيني 0 vous voyez donc هنا هذا الايغال نخدموا بها في الكونديسيون كي دير لي زوج ايغال bien maintenant الانفيريور تكتب كيما هكا الانفيريور تكون عندك كونديسيون تاع اصغر تماما دونك دير انفيريور ها نقول لك retourne 1 si x est inférieur تماما à 3 كون دير لي انفيريور ايغال ça veut dire que تساوي 3 صحيح انفيريور ايغال زعما نديرو تاع اصغر او يساوي تسمى دير انفيريور او ايغال اكبر تماما تكتبها كيما هاك اكبر او يساوي تكتبها كيما هاك ديفيرونس دير لا يساوي تكتب هكا دير هذا الاخر السين ودير ايغال السين هذا تاع التعجب دير هذا مركبه من زوج مركبه من التعجب زيد له ايغال هذه مركبه من دو سامبول سوبيريور والايغال قلناها السوبيريور تكتبها بالت 60 62 الانفيريور ديرها بالت 60 في الكلافي بيان هذا بالنسبه لي زوبيراتور دو كومباريزون مانتون لي زوبيراتور لوجيك ثاني مهمين بيسموهم لي زوبيراتور لوجيك او اوبيراتور بوليان باسكو داخل في l'expression booléenne تعطينا 1 ou 0 donc ce type d'opérateur permet de vérifier si plusieurs conditions sont vraies ou bien faux. Donc عندنا 3 اوبيراتور en général عندنا ou عندنا et وعندنا non. دونك ها هو السامبل تاعهم في السي كيفاش نكتبوها من يكون عندك باغي تقولها باللي باغ اكزومبل افيشي العدد ا يكون اكبر من 1 واصغر من 20 دونك دير اكبر من 1 اي اصغر من 20 دونك ها هي الاي لوجيك اللي الشرطين يكونوا محققين هاي دونك سي اي دونك فيريفي كو توت لي كونديسيون سون رياليزي نكتبوا كيما هكا كونديسيون 1 نديروها بين قوسين كونديسيون 2 نديروها بين قوسين ونديروا بيناتهم هذه اي دونك بعد نوريكم كيفاش تكتبوا الاي بالكلافي الان الاو هي او واحد فيهم يكون محقق ماشي الشرط للزوج واحد فيهم باش يكون الشرط محقق واحد فيهم يكون صح لكن للزوج صفر دونك للزوج الشرط غير محقق ولكن للزوج صح الشرط محقق لكن واحد فيهم صح الشرط محقق دونك عندنا 3 حالات هذا نورمالمون سي الموديول دو لوجيك اللي تقرأوا ان شاء الله peut-être semestre 2 je sais pas ou bien العام الجاي بالنسبه deuxième année informatique. Donc عندنا لو لوجيك vérifie qu'une condition est réalisée واحده فيهم تكون صح bien وهذا le non c'est-à-dire العكس inverse l'état du variable booléen retourne la valeur 1 si la variable vaut 0 et 0 si la est égale à 1. Donc نقول لك عكس الصح si par exemple
نو ا، لا كان ا تساوي واحد يعطيني صفر، ولا كان ا تساوي صفر يعطيني واحد. يدير عكس الاكسبرسيون، العمليه العكسيه. الرمز تاعها كيما هكا بهذا لو